الوغ ندوز ليكزيرسيس السابع اللي تا هو اكزيرسيس مهم جدا. حط حداك السيريه باش تتبع معايا. قالك لا شارج ديون كي سو برودوي دان اتوم دو فير اف او اي كيو، كتبها نقل عليها كيو كتساوي زائد 3.2 في 10 أس ناقص 19 كولومب. مزيان، لاحظ معايا عزيزي التلميذ، شفت هنا الزائد اش قال لي؟ لا شارج ديون كي سو برودوي دان اتوم دو فير، يعني لا شارج ديال ليون اللي تكون ليا واللي تنتج من الذره ديال الحديد. يعني هنا كندوي على لا شارج ديال ليا. شوف ليا السين ديالها، السين اللي قبل من الرقم كي داير؟ بوزيتيف بلس. الوغ ملي كنقول بلس كنقول كاتيون، اذا عندي ايون بوزيتيف، اذا عندي كاتيون. مني عندي كاتيون اش كنقول؟ فقد ولا اكتسب؟ الا بيردو. سي تري بيان. الوغ شنو قال لي في السؤال؟ قال لي كاين لو تيب دو سيتايون. انا جاوبت عليها بلا ما نشوف الاسئله، متفقين؟ جاوبت عليها اوتوماتيك. ممكن نبدا نحلل مع راسي، كنلقى الاجوبه ساهلين ديك الساعه كيجيوني. لو تيب دو سيتايون قلنا كاتيون. علاش؟ لان الايون بوزيتيف، هادشي درنا في الدرس بوزيتيف. سي بيان. قال لك كيلي لا شارج ديون افيك لا شارج اليمونتير او. كيلي لا شارج ديون افيك لا شارج اليمونتير او. نورمالمون خصهم يعطيوني او شحال كتساوي. نورمالمون انا نعطيها لك هنا كتساوي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. ديجا عطيناها في الدرس، متفقين؟ شرحتها. الو قال لك لا شارج ديون افيك لا شارج اليمونتير او، خصني نعطي بحال هكا واش زائد 3 او ناقص 2 او الى اخره. نورمالمون غتكون زائد، حيت هنا عندي زائد، متفقين؟ الوغ اش كندير واحد العمليه حسابيه. اش بغاو لا شارج كي او اللي كتساوي ليا كيو على او. تبع معايا عزيزي التلميذ، عندي كيو او كتساوي ليا مثلا ناقص، اولا عندي كيو انا بغيتها بدلاله او. خليها كيو او هنا، فوالا عندي كيو او بغيتها بدلاله او، متفقين؟ عندي ناقص 2 او. انا ما بغيتهاش بدلاله او، انا بغيتها بدلاله تعطيها ليا بالكولومب، متفقين؟ الوغ اش غتقول لي؟ تقول لي كيو او كتساوي ناقص 2 وغضربها ليا فاش؟ في او، و او هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم، متفقين؟ انا دابا غادي ندير العكس. عندي هادي ها هي عندي هنا، باغي ندير لها العكس. اش خصني ندير؟ خصني نقسم على او، ماشي نضرب في او، خصني نقسم على او، متفقين؟ نفس الشيء درت هنا. اذا غادي نجي ندير زائد 3.2 في 10 أس ناقص 19 كولوم على 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. كولوم غتمشي مع الكولوم، متفقين؟ ناقص 10 أس 19 تمشي ليا مع ناقص 10 أس 19، واش بقى لي 3 زائد 3.2 على 1.6. الا قسمتها غتعطيني زائد 2. زائد 2، متفقين؟ زائد 2 اش؟ زائد 2 او، متفقين؟ سي بيان. expliquer qu'est-ce qui se passe pour avoir cet ion. ديجا تيدوينا عليها صح السبوره. Qu'est-ce qui se passe? يعني cet ion a perdu شحال؟ جوج ديال لي زيليكترون. a perdu 2 زيليكترون. 4 قال لك دوني لو سيمبول دو cet ion. سهله، عطاوني السيمبول ديالها لو فير اللي هو اف او. شحال من الكترون فقد؟ جوج. كيدير كاتيون، كاتيون كيدير ايون بوزيتيف. اش عنده هنا؟ بلس، اذا بلس، متفقين؟ سي بيان، بسيط هادشي، ما خصوش بزاف ديال الخدمه، يعني غتكون فاهم وضابط امورك، كلشي غادي يدوز هو هذاك. سي بيان. ليكزيرسيس 8
ولا huitième exercice عفوا huitième exercice. قال لك l'atome d'oxygène O se transforme en ion O2-. O2-. Expliquez cette transformation. اش غادي تقول ليه؟ اذا ايون دوكسيجين تحول ليا عفوا اتوم دوكسيجين تحولت ليا الايون ديال اكسجين اللي السامبول ديالو O2-. شنو طرا؟ عندي موان هنا، اذا اش كنقول؟ الا غاني يعني سيت ايون ولا لاتوم ولا ليون عفوا سيت ايون اغاني دوز الكترون، العكس ديال اللي شفنا في ليكزارسيس اللي فات. فوالا قال لي كالكولي لا شارج ديون O2- اون كولومب سي. دابا غنديرو العكس، دابا درنا هادي، دابا غنديرو العكس. فوالا خصنا نعرف لا شارج طوطال ديال ايون اكسجين. لا شارج طوطال ديال ايون اكسجين نجبدها غير من هنا، اذا عندي ناقص نحطها هي الاولى، شحال من الكترون فقد عفوا اكتسب؟ جوج، نزيد حداها هذه هي لا شارج جلوبال ديال الالكترون. متفقين؟ الوغ خصني نحولها ولا نلقاها بالكولومب. عطاوني ديجا واحد الدوني اللي هو هذا او كتساوي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولومب. هاد او غنعوضها بالقيمه ديالها، هاد او اللي هنا حيت هنا عندي ضرب، هاد او اللي هنا نعوضها بالقيمه ديالها، اذا تولي عندي ناقص جوج فهو 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولومب. كيو تيغال ناقص جوج في 1.6 هي ناقص 3.2 في 10 أس ناقص 19 اش كولومب. بحال التمرين اللي فات، غير في بلاصه هنا الناقص هنا عندي الزائد، يعني هذا الى بيردي وهذا غاني، هذا سيدي والاخر غوصي ولا غوصوا. سي بيان. لو ديرنيي اكزرسيس حتى هو يا سي سامبل. عطيني واحد الجدول، خصني غير نركز فيه شويه ويجيني بسيط. فوالا عندي هنا كولون فيه كاتيون وهنا كولون فيه انيون. فوالا كاتيون هو اللي كيكون بوزيتيف، الانيون هو اللي كيكون نيجاتيف. عندي هنا مونو اتوميك كيتكون من ذره وحده، وبولي اتوميك كتكون من عده ذرات، جوج ولا اكثر. سي بيان. هذا تا هو عندي مونو اتوميك وهذا بولي اتوميك. سي بيان. سي بيان مزيان. الوغ قالك parmi les ions Fe3+, NO3-, SE4-, H3O+, E2-, OH-, Hg+, CO2+, HCO3-, Na+, Al3+, MnO4-, CO3-2-, K+. Précisez les cations monoatomiques ou polyatomiques, les anions monoatomiques ou polyatomiques. C'est bien. كل وحده غنعرفها فين كاينه، واش كاتيون ولا انيون، واش بولي اتوميك ولا مونو اتوميك. سي بيان. نبداو بالاف او 2 اف او 3 بلس. اف او 3 بلس شنو وحدها بلس، اذا انا قلت ملي كيكون عندي ايون بوزيتيف راه شنو؟ كاتيون. تري بيان. اذا كاتيون واش مونو اتوميك ولا بولي اتوميك؟ شحال من اتوم كتكون ليه؟ ان سول اتوم، اذا مونو اتوميك اف او 3 بلس. اف او 3 بلس مزيان. ان او 3 موان عندي موان كاتيون ولا انيون بولي اتوميك ولا مونو اتوميك. عندي تما جوج ذرات، عندي 3 ديال الاكسجين وعندي وحده ديال الازوت ان، الوغ عندي 4 ديال الذرات، اذا بولي اتوميك ان او 3 موان. سي بيان. اذا غنكمل على هذا الشكل. اس او 4 موان كذلك، اس او 4 موان. اش 3 او بلس، اش 3 او بلس كاتيون بولي اتوميك. O2 موان كاتيون عفوا انيون، O2 موان انيون مونو اتوميك، انيون مونو اتوميك. OH موان انيون بولي اتوميك. Hg بلس كاتيون
monoatomique. CO2+, cation, monoatomique. HCO3-, anion, polyatomique. Na+, cation, monoatomique. Al3+, cation, monoatomique. MnO4-, MnO4-, anion polyatomique. CO3, CO3-, anion polyatomique. K+, cation monoatomique. Voilà, chers étudiants, هذا هو التمرين ديالنا ولا السلسله ديالنا، التمرين ديالنا. نتمنى انني نكون وفقت انني نجعل ان هذه السلسله تكميليه للدرس، رغم ان الدرس ديطايته مزيان، يعني ديطايته واحد اقصى درجه باش يكون الفهم كامل، يكون توتال. الو نتمنى ان السلسله تكون حتى هي تكميليه للدرس، نتمنى ان هادشي يكون مفهوم. كان بعض الاسئله، مازال غنخدموا بعض التمارين ومازال غندير استعداد للفرض ان شاء الله الا قدنا الوقت. كانوا بعض الاسئله على بعض المشاكل، خليهم هي في التعاليق باش نحاولوا نحلوهم مجموعين ان شاء الله. الى فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله والى اللقاء.